السلام عليكم تلاميذ سنة ثانية بكالوريا. مرحبا بكم معنا اليوم فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي يحاول يطرقوا لي الى حساب النهايات. كما كتعرفوا درس الاتصال والنهايات كركز بزاف على حساب النهايات اللي غادي نشوفوا ان شاء الله سواء في الامتحانات سواء في الفروض سواء في السلاسل. اذا هذا الفيديو غادي يكون تتمه الفيديو الاولاني اللي غتشوفوه في صندوق الوصف. اذا فلنبدا على بركه الله. اول حاجه اللي شفناها هي الاشكال الغير المحدده. دونك كما تعرفوا شفنا 4 اشكال غير محدده اللي هي صفر على صفر، لانفيني على لانفيني، لانفيني فوا صفر، ثم بلس لانفيني مو لانفيني. كما كتذكروا معايا بلس لانفيني مو لانفيني فهي عباره عن مجموع وليس بجدال. اذا اول حاجه الا لقينا وحده في هاد 4 ديال الحوايج، اول حاجه غنفكر فيها شنو هي؟ اما غنفكر في التعميم، اما غنفكر في المرافق، اما غنفكر في القسمه الوحيديه، اولا قابليه الاشتقاق. عافاك ركزوا معايا مزيان. دابا شنو خصنا نعرف؟ فوقاش نطبق التعميم، فوقاش نطبق المرافق، فوقاش نطبق القسمه الوحيديه، ثم قابليه الاشتقاق. في هذا الفيديو غادي نحاول نركز لكم على 3 الاولى: التعميم والمرافق والقسمه الوحيديه. الوغ كما كتشوفوا معنا عندنا واحد التمرين تطبيقي غنحاول نخدموه ان شاء الله. اول حاجه قلنا التعميم. الا كانت عندك ليميت اكس طونفير ا، الا شتي نهايه تقول اكس الى ا غتفكر في التعميم. الا لقيتي 0 على 0 ولا شي حاجه من هذا. المرافق الا لقيتي ليميت اكس طونفير ا ولكن عندك لا راسين سوا تكون ا سوا تكون لانفيني. مزيان. القسمه الوحيديه الا عندك حدوديه على حدوديه ولكن بشرط خص تكون عندك اكس تؤول الى ا. اذا غنحاول ندير معكم واحد التمارين تطبيقيه باش نحاولوا نعرفوا التقنيات. دونك اول حاجه غنبدا معكم بها هي ليميت اكس طونفير لجوج. الوغ عندنا ليميت اكس طونفير لجوج اكس او كاري ناقص 3 اكس زائد جوج سور اكس او كاري ناقص 5 اكس بلس 6. ركزوا معايا مزيان. اول حاجه خصني ندير فاش تكون ليميت تقول اكس طونفير العدد، اول حاجه غندير غنعوض قلنا اكس بذاك الرقم. دونك اكس اللي كتقول هنايا اكس تؤول الى 2. اذا غنعوض اكس باش نعوضوها قلنا غنعوضوها بجوج. اذا جوج او كاري 4، 3 في جوج 6 بلس جوج، جوج او كاري كذلك 4، 5 في جوج ناقص 10 بلس 6. اذا شو واحد العمليه بسيطه جدا غتلقاو صفر على صفر. اذا شو هنايا عندنا واحد لا فوق انديتيرميني، عندي مشكل. في هذه الحاله شنو غندير؟ كنفكر اما غنفكر في التعميم ولا في المرافق ولا القسمه الوحيديه. شنو قلت لكم؟ اذا كان عندك حدوديه على حدوديه عندك الحق تفكر في القسمه الوحيديه، ولكن من الاحسن ما تطبقهاش الا كنت عندك اوكاري. علاش؟ تاخذ بزاف ديال الوقت. دونك انا نعطيكم واحد التقنيه سهله. لاحظوا معايا مزيان. فاش عوضنا اكس بجوج، ركزوا معايا مزيان في هذه القضيه هذه. فاش عوضت اكس بجوج شنو لقينا زيرو. عندي الحق، اسمع مزيان، عندي الحق نعمل باكس ناقص ا ديما. اكس ناقص ا شكون انا في التمرين؟ هي جوج. اذا عندي الحق مباشره انني نعمل باكس ناقص ا. في المقام باش عوضنا بجوج شنو لقينا؟ زيرو. كذلك عندي الحق نعمل باكس ناقص ا ديما. عقلوا معايا مزيان. الا عوضتي باكس بهذاك الرقم اللي كيقول لي دونك اكس تساوي الى 1 لقيتي زيرو غتعمل باكس ناقص 1. عوضتي اكس لقيتي اكس طونفير 3 لقيتي زيرو غتعمل باكس ناقص 3. تخيل هنا غتشوف معايا لاباش الاولانيه ولا لاباش الاخرانيه. اكس او كاري وانت عندك هنايا اكس. اسمع مزيان. فاش غنضربو اكس باش نلقى اكس او كاري؟ غنضربو بطبيعة الحال في اكس. شوف معايا مثلا اكس في اكس هي اكس او كاري. كننتقل ليطاب الاخرانيه اللي هي جوج. حنا عندنا ناقص جوج وانت عندك هنا بلس 2. اسمع فاش غنضربو ناقص جوج باش نلقى جوج؟ غنضربوها في ناقص 1. الا نشرشو هادي غتلقاو هادي. بعض التلاميذ كيديروا الداتا، الداتا كتسمى صحيحه غير كاختصار باش تربح الوقت بطريقه صحيحه 100%.
نفس العمليه غنديرو في المقام. عندنا اكس كاري ولكن اكس. فاش غنضربو اكس باش نلقى اكس كاري؟ غنضربوها في اكس. مزيان. فاش غنضربو ناقص جوج باش نلقى 6 غنضربوها في ناقص 3. علاش؟ ناقص في الناقص بلوس جوج في 3 6. تخي بيان. ماذا نوحد هناك؟ اكس ناقص جوج مع اكس ناقص جوج بسلامة عليها. شنو غيبقى لنا في الحالة هادي؟ غتبقى لنا مباشرة ليميت اكس طونفير لجوج ديال اكس ناقص واحد سور اكس ناقص 3. إذا شنو غادي في الحالة هادي؟ غنعوضو اكس باش نعوضوها قلنا ب 2. يلاه جوج ناقص واحد هي واحد، جوج ناقص 3 هي ناقص واحد. إذا العملية تساوي ناقص 2. تخافي ناقص عفوا ناقص واحد. العملية الموالية نفس الشيء. عندنا ليميت اكس طونفير لواحد، ليميت اكس طونفير لواحد، عندنا اكس أس 3 ناقص واحد سور اكس أس 3 ناقص 3 اكس أو كاري بلوس 3 اكس ناقص واحد. الوغ أول حاجة غنديرو شنو قلنا نديرو؟ دائما غنعوضو اكس داك الرقم. الوغ اكس طونفير لواحد غنعوضو اكس الإخوان باش نعوضوها بواحد. لاحظ معايا مزيان. واحد أس 3 واحد ناقص واحد. واحد أس 3 كدير تبقى لنا واحد موان 3 بلوس 3 موان 1. كندير العملية باش اللي ما فهمش هادشي يحاول أنه يستوعب. دونك هادشي بزاف باش غيساوي لنا صفر على صفر. اش كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا واحد المشكل. عندنا شكل غير محدد. إذا اشنو غندير؟ لاحظوا معايا مزيان. غندير واحد التفكير بسيط. عندنا متطابقة هامة أ أس 3 ناقص ب أس 3. شنو كتساوي هذه؟ متطابقة هامة خصني نكون عارفها اللي هي أ ناقص ب عامل أ أس 2 زائد أ بي بلوس بي أو كاري. غندير واحد التطابق بسيط. إكس هي أ، واحد هي بي، كوبي كولي. بينما المقام اللي غادي يصعب عليه الامر هنا غنحاول نطبق المقام، غنحاول نخدم معكم هاد النهايه بجوج ديال الطرق. غنحاول نخدمها بالتعميم ونخدمها بالمرافق. اذا الطريقه الاولانيه ليميت اكس طونفير واحد، البسط فهو عباره عن متطابقه عامه اللي هي اكس موان 1 عامل اكس او كاري بلوس اكس بلوس 1. ركز معايا مزيان. اكس أس 3 هي أ أس 3، بي أس 3 هي 1 أس 3 هي 1. دونك اكس موان 1 ها هي اكس أو كاري اكس في 1 هي اكس، بي أس 2 1 أو كاري هي 1. مزيان كتكون تستوعب شويه. المقام لاحظوا معايا مزيان. عندنا اكس أس 3 ناقص 1 ناقص 3 اكس أو كاري زائد 3 اكس. هنا غادي نحاول نخدم باش بالتعميم. شنو غنعملوا مع الدراري؟ هذه كتسمى متطابقه هامه. وهنا شنو عندنا؟ عامل مشترك. اذا غتبقى عندنا ليميت اكس طونفير واحد، البسط صافي كملت معاه. ما ديما ندير بالبسط نخليه كيما هو اكس كاري بلس اكس بلس 1. المقام كذلك عندنا متطابقه هامه اكس موان 1 عامل اكس أو كاري زائد اكس زائد 1. غنعملو هنا الاخوان بناقص 3 اكس. غنحيدو موان 3 زيد اش بقى لنا؟ تبقى لكم اكس ناقص 1 نشاط ناقص 3 اكس في اكس ناقص اكس أو كاري ناقص 3 اكس في موان 1 زائد 3 اكس. ماذا تلاحظ؟ عندنا معامل او عندنا عامل مشترك اللي هو اكس موان 1. اذا غتبقى لنا ليميت اكس طونفير واحد. غنعملو الاكس موان 1 في المقام غتبقى لنا اكس أس 2 زائد اكس زائد 1 ناقص 3 اكس في البسط كما هو غيبقى اكس أو كاري زائد اكس زائد 1. اذا اكس موان 1 مع اكس موان 1 بسلامة عليها. شو كيبقى لنا بنا فقط؟ كيبقى لنا الحساب. اذا ليميت اكس طونفير واحد غتبقى لنا اكس أس 2 زائد اكس زائد 1. هنا مقسومه اكس أس 2 اكس موان 3 اكس هي ناقص 2 اكس زائد 1. مزيان. ماذا تلاحظون؟ هذه مشتركه هامه اللي هي أ أو كاري
ناقص جوج ا بي بلس بي أوس 2. الوغ نكتبو هنايا ليميت اكس طون فيغ الواحد اكس او كاري بلس اكس بلس 1 سور اكس موان 1 او كاري. دونك شنو غادي في الحالة هادي؟ غنعوضو اكس بواحد. لاحظوا معايا مزيان تساوي واحد بلس واحد بلس واحد هي شحال؟ 3. تخابي واحد ناقص واحد زيرو. زيرو أوس 2 هنا خصنا نعرف واش هو زيرو بلس ولا زيرو موان. ركزوا معايا مزيان. عندك القسمة عندك الجذر، عندك القيمة المطلقة، عندك او كاري يعني او كاري أس 4 أس 6 أس 8 ديما زيرو موجب زيرو بلس. الوغ شكون عندك هنايا؟ زيرو بلس 3 على زيرو بلس سي بلس لانفيني. هذه الطريقة الأولانية اللي بغا يخدم بالتعميم مزيان. نفس الليميت الطريقة الثانية. الطريقة الثانية غنخدمو باش بالقسمة الوحيدية. لاحظ معايا مزيان غندير ليميت اكس طون فيغ الواحد اكس أس 3 ناقص واحد سور اكس أس 3 ناقص 3 اكس او كاري بلس 3 اكس ناقص واحد. البسط عبارة عن مستطابقة هامة ما يتقاسش. دونك بالنسبة للمقام دائما كنوصيكم وكنقول لكم إذا كان عندك حدودية من الدرجة الثالثة للفوق دير القسمة التقليدية. عندك من الدرجة الثانية من الأحسن دير التعميم. إذا غنشدو إكس أس 3 ناقص 3 إكس أو كاري زائد 3 إكس ناقص واحد. على ما نقسموها إكس ناقص أ عقل إكس ناقص أ يعني نقسموها على إكس موان زان. خالي القسمة التقليدية شفنا في السامبيان غنهضرو على تفكير بسيط جدا. إكس أس 3 مقسوم على إكس هي إكس أس 2. إكس أس 3 مقسوم على إكس حيدنا إكس تبقى إكس أو كاري. نشاط إكس أو كاري فوا إكس إكس على بيسونس 3 ولكن غير الإشارة. إكس أو كاري في ناقص واحد هي ناقص إكس أس 2 غتولي عندنا زائد إكس أو كاري. فاش تنشرها داكشي اللي لقيتي شونجي لو سين ديالو كانت بلوس موان كانت موان خليها بلوس. إذا نجمعو هادشي بسلام عليها غتبقى لنا زيرو ناقص 3 زائد واحد ناقص جوج إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص واحد. نفس الشيء شنو غندير؟ ناقص جوج إكس أو كاري مقسوم على إكس تبقى هنا ناقص جوج إكس ناقص جوج إكس فوا إكس هي ناقص جوج إكس أو كاري تبقى هنا زائد جوج أس 2 ناقص جوج إكس ناقص واحد ناقص في ناقص بلوس تولي عندنا موان 2 إكس زيرو 3 ناقص جوج زائد إكس موان زيرو. صافي مزيانة. إكس مقسوم على إكس 5 على 5 7 على 7 8 كيعطينا دائما واحد دونك بلوس 1 واحد في إكس ها هي إكس شونجي لو سين واحد في واحد هي ناقص واحد هنايا غتبقى عندنا بلوس 1 0 0. ماذا نستنتج أن إكس أس 3 ناقص 3 إكس أو كاري زائد 3 إكس ناقص واحد كتساوي لنا إكس موان 1 فوا إكس أو كاري ناقص جوج إكس زائد واحد اللي لقينا هنايا. متفقين معايا؟ إذا بكل بساطة ليميت إكس طون فيغ الواحد مطابقة هامة بالوسط اللي هي إكس موان 1 في إكس أو كاري زائد إكس زائد واحد على مقسومة على إكس موان 1 كيما كتعرفوا هادي شنو كتسمى؟ عبارة عن مطابقة هامة اللي هي إكس موان 1 الكل أس 2. إذا إكس موان 1 مع إكس موان 1 اختزال غنعوض إكس بواحد تبقى في البسط 3 واحد ناقص واحد زيرو لو كاري دائما موجب إذا بلوس لانفيني. دونك لا بليبار هاد الكلام تكون عجبتكم الطريقة الثانية حيت فيها القسمة القضية ما فيها باس أنك تكون عارف التعليم. إذا غنمروا للنهاية الثالثة. النهاية الثالثة مختلفة على النهاية الأولى والنهاية الثانية. إذا ليميت
إكس طونفير الثلاثة الجدر ديال اش إكس بلس 1 ناقص جوج مقسومة على إكس أو كاري ناقص 9. دونك أول حاجة قلنا شناهي؟ غنعوضو إكس بثلاثة. دونك 3 بلس 1 4 جذر 4 جوج جوج ناقص جوج زيرو 3 أو كاري 9 9 ناقص 9 زيرو. إذا شنو عندي هنايا؟ عندي واحد المشكل. إذا هنا عندنا مشكل صفر على صفر فهو شكل غير محدد. إذا الإخوان فاش تشوفوا معكم الجدر في العملية مباشرة غتفكروا فاش في المرافق. إذا ليميت إكس طونفير لثلاثة كما كتلاحظوا معايا في المقام فهو عبارة عن مشتركة هامة اللي هي إكس ناقص ثلاثة عامل إكس زائد ثلاثة. شنو المرافق ديال البسط؟ الجدر إكس بلس 1 زائد جوج. عندك هنا موان غتولي عندنا بلس البسط جدر إكس بلس 1 ناقص جوج عامل جدر إكس بلس 1 زائد جوج. تخي بيان لاحظوا معايا مزيان أ ناقص بي في أ زائد بي متطابقة هامة. لاحظوا معايا مزيان هنا كاين مو هنا كاين بلس. alors شنو كتسمى هادي؟ أ ناقص بي في أ زائد بي. إذا متطابقة هامة. دونك ليميت إكس طونفير ثلاثة المقام ما غيتقاس غيبقى عندنا إكس موان 3 فوا إكس بلس 3 فوا لا راسين ديال إكس بلس 1 زائد جوج. البسط أ أس 2 الأس شنو يبقى مع الجدر؟ غادي يمشي ناقص جوج أس 2 هي 4. تخيل واحد ناقص 4 هي شحال؟ ناقص 3. للتبسيط أكثر غنحاول نكتبوها ليميت إكس طونفير 3 غتبقى لنا إكس موان 3 sur x moins 3 fois x plus 3 fois la racine ديال x زائد 1 زائد جوج. ماذا تلاحظ؟ x moins 3 مع x moins 3 اختزال. شنو غيبقى في البسط؟ واحد. غنعوضو دابا x شنو غنعوضو قلنا؟ بثلاثة. 3 زائد 3 6 3 زائد 1 4 جذر 4 جوج جوج زائد جوج 4. إذا هاد العملية كاملة فهنا 1 على 24. متفقين؟ إذا غنمروا للنهاية الموالية. دونك حتى هنايا ليميت إكس طونفير لموان 1 ليميت إكس طونفير لموان 1 عندنا الجدر ديال 3 ناقص إكس موان 2 سي بون سور x au carré moins 1. داكوغ. هنايا كما كتعرفوا مع الاخوان تقدروا تحبسوا الفيديو وهاد النهايات هادو كاملين تقدروا تعاودوهم وتفيريفيو واش شي صحيح ولا ما صحيحش عندكم. داكوغ. اذا كما العاده ضروري شنو اول حاجه غندير غنعوض x بناقص 1. دونك 3 ناقص 1 يزيد 1. دونك 3 بلس 1 4 جذر 4 جوج جوج ناقص جوج صفر ناقص 1 أس 2 هي 1 1 ناقص 1 زيرو. اش كتلاحظوا هنايا؟ الشكل غير محدد. إذا عندك الجدر فاش تفكر مرافق مزيان ليميت إكس طونفير ناقص 1 شنو كيتسمى المقام؟ مشتركة هامة مزيان اللي هي x moins 1 في x plus 1. شنو المرافق ديال البسط؟ لاحظوا معايا مزيان الجدر ديال 3 ناقص x بلس 2. تخي بيان البسط ها هي الجدر ديال 3 ناقص x ناقص 2 ضربنا في 5 قسمنا على 5 زدنا 2 ناقص 2. دونك كما العاده قسمنا عند القيمه هذه غنضربو فاش في 3 ناقص x زائد 2 كما هنا. إذا شو كيتسمى هذاك واحد جوج؟ كتسمى أ ناقص ب في أ بلس ب. دونك فهي عبارة عن متطابقة هامة. إذا
ليميت x تنفير موان 1 المقام ما يتقاسش x ناقص 1 في x زائد 1 جرى ديال 3 ناقص x بلس 2 مزيان ا أوسي 2 تبقى عندك 3 ناقص x علاش؟ الجذر والاو كاري دونك المربع غيمشي مع الجذر ناقص بي أوسي 2 جوج او كاري هي 4 تخي بيان غتبقى لنا ليميت x تنفير ناقص 1 x موان 1 x بلس 1 3 ناقص x بلس جوج غتبقى لنا ناقص x 3 ناقص 4 هي ناقص 1 عندك الناقص شنو غنديرو هنا الاخوان غنعملو وغتولي عندنا بلس دونك عندك موان عامل واحد ناقص غتولي عندك كلشي بلس اذا x بلس 1 مع x بلس 1 غتمشي غتبقى لنا مباشرة ناقص 1 على ناقص 1 ناقص 1 ناقص جوج فوا 3 زائد 1 4 جذر 4 جوج زائد جوج 4 شنو يبقى المهم مع المهم غتمشي اذا تبقى في الحاله النتيجه الاخرانيه 1 على 8 متفقين غنمروا النهايه الخامسه دونك عندك هنا ليميت x تنفير البلوس لانفيني الوغ دابا عندنا واحد النهايه مختلفه x أس 2 ناقص 3 ناقص x دونك تخي بيان هنا ما غاديش ندير التعويض كما كنت كندير في x تنفير لجوج غندير التعويض ولكن هذا التعويض واخا بين قوسين ما كيتسماش صحيح 100% اذا هنا غنعلمكم واحد التقنيه ركزوا معايا مزيان فاش قلت لكم كيكون الجذر مباشره تفكر في المرافق ولكن فاش تكون عندك هنا لانفيني راه تقدر تخدم بالمرافق والتعميم تقدر تخدم غير بالتعميم نعاود نشرحها بزاف الا عندك الجذر وكانت لانفيني تقدر تخدم فقط بالمرافق زائد التعميم بعض المرات تخدم غير بالتعميم بوحديتو اذا فوقاش تخدم بالتعميم فوقاش تخدم بالمرافق لاحظوا معايا مزيان هنا شنو كاين حدا اكس وكاري عندنا واحد شنو هو جذر واحد وشنو عندنا هنايا واحد ناقص واحد زيرو هنا عرفتي فاش غنطيحو غنطيح في صفر في الانفيني الشكل غير محدد نعاود معكم الزربه غتمشي ديما اللي فيه لو كاري شنو هو الرقم اللي كاين حداه كاين واحد الوغ شنو كيساوي لنا جذر واحد كيساوي واحد شنو كاين هنا ناقص واحد شنو غيساوي لنا هادشي زيرو اذا ما خدامش ليا المرافق بحال ما خدامش حسبتيها لقيتيها عدد مغاير خدم بالتعميم اذا هنا ما خدمش بالتعميم وانما غنديرو المرافق دونك عندنا الليميت لاحظوا معايا مزيان عفاكم بلوس لانفيني جذر اكس وكاري ناقص 3 ناقص اكس شنو هو المرافق ديالو بلاصه الموان شنو غتولي عندنا الاخوان بلوس تخي بيان اكس وكاري ناقص 3 زائد اكس ضربنا في القيمه غنقسمو عليها الجذر اكس وكاري ناقص 3 بلوس اكس مزيان شكون حنا في الحاله الاخوان ا ناقص بي في ا زائد بي متطابقه هامه عقلوا عليها مزيان عفاكم ا موان بي في ا بلس بي اذا شنو كتساوي لنا ا اس 2 ناقص بي اس 2 اذا غتبقى لنا في الحاله هذه ليميت اكس تنفير بلس لانفيني المقام ها هو بلس اكس هنا غندير واحد العمليه بسيطه جدا من بعد غتبقى لكم هنايا اكس اس 2 ناقص 3 ناقص بي اس 2 اللي هي اكس وكاري هنا قلنا غتبقى نخليو ديك كما هي بلا ما نعملوها حيت في البسط ما عندناش شي حاجه غتبقى فيها اكس اذا اكس وكاري موان 3 بقات كما هي بلس اكس بقات كما هي شي بقى لكم في البسط اكس كار مع اكس كاري غتمشي اذا غتبقى في الحاله هذه ليميت اكس تنفير بلس لانفيني شنو هنايا ناقص 3 سور اش لا راسين ديال اكس كاري موان 3
بلس اكس. ركزوا معايا مزيان، غتعوض اكس بلس لانفيني، بلس لانفيني او كاري، بلس لانفيني، بلس لانفيني موان 3 سي بلس لانفيني، جبر بلس لانفيني بلس لانفيني، بلس لانفيني زائد بلس لانفيني بلس لانفيني. غنكتب لكم واحد الكتابه هنايا ولكن راه ما صحيحاش منطقيا، ما صحيحاش، غير باش نفهموا بها. بلس لانفيني أس 2 كتساوي لنا بلس لانفيني، جذر بلس لانفيني سي بلس لانفيني. هاد الكتابه ديال خطا، رياضيين خطا، ولكن غير باش نفهموا بها، داكوغ. اذا المقام كامل كيساوي لنا بلس لانفيني موان 3 سور بلس لانفيني اش غتساوي لنا؟ 0 درهم قسم على شي مدينه كبيره اش غتجيو؟ حتى شي حاجه. اذا 3 اولا ال سور لانفيني كتساوي لنا دائما صفر. عقلوا القضيه مزيان. اذا النتيجه كتبقى لنا صفر. كنتمنى تكونوا الصعب شويه. اخر نهايه عندنا ليميت اكس طونفير الموال لانفيني. دونك ليميت اكس طونفير الموال لانفيني لا راسين ديال 4 اكس أس 2 ناقص اولا زائد 1 بلس 2 اكس. تخي بيان، ركزوا فوق معايا مزيان. دابا غنعوضو باش نعوضو بموال لانفيني، موال لانفيني او كاري بلس لانفيني. علاش؟ حيت الموا في الموا كتعطينا بلس، بلس لانفيني في الرابع بلس لانفيني، زيد واحد بلس لانفيني، لا غاس ندير بلس لانفيني بلس لانفيني كيما شفنا هنايا، لا غاس ندير بلس لانفيني كتعطينا بلس لانفيني. تخي. اذا هذه كامله كتساوي لنا بلس لانفيني، جوج في موال لانفيني هي شحال؟ موال لانفيني. راه ماشي كاين هنا الضرب، راه كيتسمى المجموع بلس لانفيني موال لانفيني، راه شنو كتسمى؟ الشكل غير محدد. اذا عندي مشكل في الحال شنو غنديروا الاخوان؟ غنفكر واش غندير التعميل واش غندير المرافق. ليميت اكس طونفير الموال لانفيني الجذر ديال 4 اكس أس 2 زائد 1 زائد 2 اكس. شنو المرافق؟ هو جذر 4 اكس أس 2 زائد 1 ناقص 2 اكس. علاش؟ جذر 4 اكس او كاري بلس 1 ناقص عفوا 2 اكس. كيما العادة ا بلس ب ا موان ب شنو كتساوي لنا؟ دائما ا أس 2 الأس مشى مع الجذر ناقص ب أس 2 جوج كاري هي 4 اكس أس 2 كلشي على اش يبقى؟ جذر 4 اكس أس 2 ناقص 1 ولا زائد 1 ناقص 2 اكس. 4 اكس وكام 4 اكس وكام تبقى لها اختزال. اذا كما تلاحظون غتبقى لنا ليميت اكس طونفير موال لانفيني بلس 1 اللي هي 1 على لا راسين ديال 4 اكس وكاري بلس 1 ناقص 2 اكس. شنو يبقى في الحاله هذه؟ يبقى لنا تعويض مباشر. دونك غتبقى لنا 1 سور هذه كامله كتساوي لنا الاخوان بلس لانفيني. علاش؟ ديما الاخوان الجذر موجب، ما يمكنش نلقى الجذر موال لانفيني، ما يمكنش. ديما كيخص يكون الجذر ديما مقدار موجب. هذه موال لانفيني مع الناقص بلس لانفيني، بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني. اذا هادشي كامل شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا صفر. كنتمنى لكم الاخوان انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. اللي ما فهمش شي حاجه او جات شي حاجه ما مفهوماش يحاول يراسلني على او يدير كومونتير في الفيديو تحت. ما كيبقى لي غير ندعكم الى فيديو اخر ان شاء الله.